سلام البنات، ال mini vlog تاعنا اليوم راهم من boutique الفا مودا سيتيف، راهو فاتح en face لوكالة عدل في 1014، راهو مشهور، يعني اسمه يهدر عليه بلا ما نهدر انا. هادو الاحذية اللي دخلوا جدد في la saison، هذو les pantoufles اللي عنده بزاف les modèles شابين. انا خيرت 3، وحده في ال blanc، وحده في ال noir، وحده في البيج، شابين بزاف عجبوني. Bon، هادو هما les modèles. هادو الاحذية الخرجه تاع الشتا، عنده بزاف des modèles شابين. Par exemple ال modèle اللي دوك يخرج la vidéo فيه السناسل، هذاك ما كاين في حتى بوتيك اخر. هادو les sacs، mini sac تاع خرجه خفيفه، عجبوني ثاني. هادو les grands sacs تاع خدمة تاع la vie professionnelle. Bon، ها الموديل اللي قلت لكم عليه اللي ما كاش منه، ماني فيه السناسل، يدير 530، مانيش غالطه، مانيش شافيه exact 530 ولا 560، ما شفيتش. المهم الشباب بزاف. Bon، هذا قلنا les sacs، وهذه des sandales تاع العراس. هاد الموديل عجبني بزاف بزاف.